يقرب العرس يروح مول بابة العريس، يروح عند العزاب يقول له ودي راني نوجد العرس لوليدي باه تجي تشوف دير الفاتحة الجهاز. كي يجي باه يشوف الجهاز يفوتهم عليهم كاع باللي هذاك هو ولا ناقص ولا زيادة، دوك اذا فيها حاجة زيادة ينحيها. المهر يتم تحديده من طرف العزابه، فيها 35 غرام تاع ذهب voilà، مع بعض اللباس كما اللي وريت لكم. كما هذه فيها الالوان، فيها 5 الوان، اللون هذا واللون الاصفر يروحوا نهار في الجهاز، واللون الوردي يروح ل troisième jour نهار 3 ايام، واللون الاخضر يروح نهار 7 ايام. الاغلبية وقف تقريبا واحد 5 ولا 6 من الانواع تاع الملحفات هما وقف، تلبسهم تقريبا مرة في حياتها ولا مرتين. تلبس هذا voilà، هذا حايك الصوف، هذا تخرج به العروسة، تسمى في بلاصة la robe blanche. هذا هو عروسة بني يزقن obligatoire la tenue هذه تلبسها كي القليل كي المترفه كي يكونوا كيف. ممنوع الحلويات، ممنوع الحلويات، ممنوع المكسرات، ممنوع عيش لا واحد ما فيهاش فاكهة، فيها حاجة طبيعية قد ما يقدر يقلي يقدر يرفد روحه. الاطباق تكون كيف كيف سواسية، كي القليل كي المترفه كامل الاطباق يكونوا كيف كيف. par exemple عند زوج عراس ولا 3 كيما تتعشى هنا تتعشى هنا كيف كيف، ماشي هذا كيدير المشوي وهذا كيدير الطعام، هذا كيدير الطعام وهذا كيدير الطعام وهذا كيدير الطعام، على بالهم باللي كيف كيف النوعية تاع الماكلة كاع تكون كيف كيف، ما كاينش la surprise. الاطباق هي نديرو طعام ب la sauce tomate، المرقه المرقه حلوة تجي بنينه تجي هايلة sucré salé، وغدوه الصباحي ثاني يديروا الطعام بالمرقه الحمراء voilà، وفي الليل يديروا الشوربة باه ما يفرقوش بين الغني والفقير. ما لقيت تبيان الله يبارك واحد الله يبارك كيما نقولوا خيرويتو، بصح ما يقدرش حاجة يديرها يخالف القانون، قانون داخلي. العزابه كي تقول لك نقص ولا تزيد ولا دير، الناس كامل يحترموا العزابه. كامل العرسان اللي يتزوجوا في هذاك الموسم يكونوا كاع كيف كيف، كي الليل كي المترفه يكونوا كاع كيف كيف، والحمد لله لحد الان راهم يطبقوا هذا القرار من عند العزابه، والحمد لله لحد الان في التزام جيد جدا.